هذا اساس تدمير على وطننا وتدمير على شعبنا. واحد نايم في قلب بيته وهو اطفاله وهو عياله مسلحين مقلعين، انكشفنا حسبنا. هذا برج في سكن، والسكن هذا كله مدنيين، لا في عسكريين ولا في مقاومين. ليش انهدم؟ وهذا البرج هذا اقل حاجه فيه اقل حاجه 1500 نفر، اطفال قطعوها، شياب قطعوها، حريم قطعوها، ما ضلش بلا مؤاخذه عندنا كيان. لقيت شهداء عندي في قلب بيتي، انا في بيتي انا، وهي الدم موجود لسه ما انغسلش، دم الشهيد. كل دقيقه في رعب. لا أقطن في المنطقة اللي هاد، أسكن في مخيم واحد غرب السراج. المشكلة أنا قبل كنت أنا قاعد هيك سمعت الخبر إنه انضرب برج المهندسين، في ناسها بنتي وجوزها أولادها. في الآخر لقيت إنه كمان يعني في ناس برضو موجودين منها أولاد بنته، أخو جوزها، بناتهم أولادهم. يعني البيت أقل حاجة فيه 18 نفر أما أقل يعني. فجينا على المكان لقينا المكان متدمر يعني من غير اي لكن البرج برج 7 كموت، 7 درجات، 7 طوابق، لكن في كل طابق اقل 4 شقق، واقل شقه فيها 12 بعد 13. بديش اقول لك في ناس ناسين من برا اللي منطقتهم خطره وفي عندهم شكل، جابوهم في المناطق هذه. شايف كيف يسكن يعني عند مين؟ عند نسايبه او عند قريب له او عند اي مكان امن. لكن الخساره في غزه ما فيش مكان امن، لانه كلنا معرضين للمشكله هذه. شايف كيف؟ فنامل من الله رب العالمين انه ربنا يساعدنا ونطلع الناس في احياء نطلعهم، واحنا موجودين هنا حوالي ساعتين 3 4.